حاجة اخرى اللي ما تنظنش ما عمرني قلتها لكم. كاينه واحد جوج الانواع د الرموكات اللي مازال فيهم الفلوس في ميريكان. جوج هادو اللي كيخدموهم راه كيدخلوا الزبابل الفلوس في الرموك، ولكن ما كاين حتى شي مغربي، ما كاين حتى شي مهاجر، ما نقولش غير مغربي، ما كاين حتى شي مهاجر جاي من غير امريكا كيخدم فيهم. ضروري خاصك تكون ميريكاني باش تخدم فيهم. عندك الخدمة الاولى اللي فيها العاقه ديال بصح هي ال livestock، اللي هي ما عرفتش واش فيتين شفت. هاد الاخوان اكدوا لي في الكومونتيرات، عمركم شفتوا دوك النوع ديال الرموكات اللي كيهز البقر وكيهز الخنزير والمعيز؟ راه كيكونوا اغلبية في ال Midwest، كيكونوا كيدوزوا في ال I-90. الناس د الرموكات راه غيكونوا كيشوفوهم، اللي كيضرب الطرقان غيشوفوا واحد الرموكات تيكونوا ديال Peterbilts، ديال تيكونوا كيهزوا البقر والحواله والخنزير، الدجاج. شي ديك ما كنتش شفتي في الافلام. اصلا ما غتلقاش شي مغربي كيخدم هاد الخدمه، لانهم ما كيقبلوش المهاجرين. خدامي هادو اللي كيهزوا هاد البلانات هادو كيخدموا فيهم هادوك البويض هادوك ديال كتلقاهم اغلبية ديما بحال الكاوبوي، يعني بحال دوك اللي كيكونوا بويض بويض، يعني عنصريين. هما اللي كيخدموهم، وتا بغيتي تخدم معاهم ما يخدموكش، لان المهاجرين دخلوا ديروا البحث، المهاجرين لقاو داو لهم السوق ديال ال dry van ديال الاخر ديال.